طلبة وطالبات الأعزاء، أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعلم اللغة الألمانية للمبتدئين. معكم ساحة بدر. إن شاء الله النهاردة هناخد صفحة 117 من كتاب سبيكتروم A1. هنا في الجزء ده بيقول نمرة 6 رقم 6 Warum، لماذا؟ Formulieren Sie، Formulieren يعني سر، Fragen أسئلة im Perfekt بزمن الماضي التام، und Antworten Sie، تجاوب، mit dem Redemittel، mit den Redemittel بالمصطلحات، spielen Sie، مثل، Dialoge، محادثات. Ich hatte keine Zeit، أنا ما كانش عندي وقت. Ich hatte keine Lust، أنا ما كانش. Ich hatte keine Zeit، أنا ما كانش عندي وقت. Ich hatte keine Lust، أنا ما كانش ليا مزاج أو ما كانش عندي رغبة في عمل شيء معين مثلا. Ich hatte keinen Hunger، أنا ما كنتش جعان. طيب، هو كاتب لنا هنا، وطبعا الجزء ده مكون من 8 جمل، وعاوزين الجملة نسأله ليه انت ما عملتش كذا؟ هيقول انا كنت كذا مثلا. هنا بيقول نيشت لانن، يعني ما كانش بيذاكر. Warum hast du nicht gelernt؟ هو انت ليه ما ذاكرتش؟ لانن البرفكت لانت. هيقول مثلا ich hatte keine Lust، انا ما كانش عندي مزاج. تمام. داين شنيتسل اللحمة، بس ده من أنواع اللحمة يعني. نشت اسم لا يأكل، عاوز أقول له ليه أنت ما أكلتش الشنيتسل ديت؟ هيقول مثلا مش جعان مثلا من المصطلحات دي. يبقى هقول إيه؟ ليه أنت ما أكلتش الشنيتسل؟ هقول أنا ما كانش مثلا، أنا ما كنتش جعان. يعني هنجاوب عليها، هنقول التاني. هقول Warum hast du deine Schnitzel nicht gegessen؟ gegessen ده البرفكت، البارتيسيب بيرفكت، الماضي التام من فعل اسم. لازم نجيب طبعا معاها hast. hast ده gegessen معناها اكل. Warum hast du deine Schnitzel nicht gegessen؟ ليه انت ما اكلتهاش؟ هيرد وهيقول ich hatte keinen Hunger. ich hatte keinen Hunger يعني انا ما كنتش جعان. تمام. الجزء اللي بعده دي ايميلز، الايميلات نيشت شرايبن، ما كتبش، لا يكتب. شرايبن ده الماضي بتاعه طبعا، غير المصدر بتاعه ده خالص. قول انت ما كتبتش الايميلات، يقول مثلا انا ما كانش عندي وقت، اللي هي دي. يبقى هقول ايه يا شباب هنا؟ مركز او في الجزئيه دي يا شباب. يبقى هقول هنا يا شباب Warum hast du die E-Mails nicht geschrieben؟ ليه انت ما كتبتش الايميلات بتاعتك؟ hast وgeschrieben. geschrieben فعل schreiben. ليه انت ما كتبتش الايميلات؟ اقول له ich hatte keine Zeit. ich hatte keine Zeit يعني انا ما كانش عندي وقت. طيب den Bericht اللي هو تقرير nicht lesen لا يقرا. عايز اقول هنا هو ليه حضرتك يعني ما قراتش التقرير؟ هيقول له انا ما كانش عندي وقت. den Bericht تقرير nicht lesen لا يقرا. عايز اقول له هنا ليه حضرتك ما قراتش التقرير؟ هجاوب هقول هنا ايه؟ Warum hast du den Bericht nicht gelesen? gelesen من فعل lesen يقرا. Warum hast du den Bericht nicht gelesen؟ ما قراتش التقرير. هيقول هنا ich hatte keine Zeit. ich hatte keine Zeit، انا ما كانش عندي وقت. طيب nicht nach Köln fahren، يعني ليه انت ما سافرتش مثلا لمدينه كولن؟ nicht nach، بس خلي بالكوا فعل fahren ده من الافعال اللي هي بياخد فعل زين كمساعد لان في حركه. فقول هنا ايه يا شباب؟ Warum bist du nicht nach Köln gefahren؟ Warum bist du nicht nach Köln gefahren؟ bist وgefahren. gefahren من فعل fahren معناه اللي هو سفرة. هي انت ما رحتش او ما سافرتش لمدينة كولن؟ هقول له ich hatte keine Lust، انا ما كانش عندي مزاج او ما كنتش ارغب في ذلك الامر يعني. ich hatte keine Lust. طيب نكمل الاجزاء اللي بعدها. نمرة 5 keine Gymnastik machen. Gymnastik اللي هي الرياضة اللي احنا بنلعبها في البيت. هقول له انت ما لعبتش؟ هيقول له لا انا ما كانش ليا مزاج. هيقول له ايه؟ Warum hast du keine Gymnastik gemacht؟ gemacht من فعل machen، ليه انت ما عملتش Gymnastik؟ هيقول له هنا ich hatte keine Lust. ich hatte keine Lust يعني انا ما كانش عندي رغبه بذلك يعني. nicht frühstücken. nicht frühstücken يعني لا يفطر. هقول له انت ما فطرتش؟ هقول له مثلا انا ما كنتش جعان. Warum hast du nicht gefrühstückt؟ Warum hast du nicht gefrühstückt؟ du frühstückt من فعل frühstücken يفطر. Warum hast du nicht gefrühstückt؟ هيقول له ich hatte keinen Hunger. ich hatte keinen Hunger يعني انا ما كنتش جعان.
طيب نشتي zum Arzt gehen. دي انت ما رحتش للطبيب. gehen يذهب. نشتي zum Arzt يعني مش للطبيب. واللي انت ما رحتش للدكتور. اي سبب منطقي طبعا. warum bist du nicht zum Arzt gegangen? gegangen من فعل gehen وبياخد طبعا فعل sein كمساعد لانه بيدل على حركه. اللي انت ما رحتش للدكتور. بالمناسبه يذهب الى الطبيب يروح عند حد طبيب او اي شخص فبقول zum. zu وقول بعدها بقى اللي هو الشخص اللي هو هيروح عنده او الانسان اللي هيروح عنده وقول تسو وبعدها اسم شخص. هقول ich hatte keine Zeit. انا ما كانش عندي وقت. ich hatte keine Zeit. طيب nicht arbeiten لا يعمل. هقول له ليه انت ما اشتغلتش؟ هقول له انا ما كانش ليه مزاج او انا ما كانش عندي وقت مثلا. بس المنطقي اكتر انا ما كانش ليه مزاج مثلا. ich hast gearbeitet اللي هو يعمل. ليه انت ما اشتغلتش؟ warum hast du nicht gearbeitet؟ هقول ich hatte keine Lust. انا ما كانش. طيب اللي بعده فينا جزء قراءة. مهم الجزء ده. دي تاجس أبلويفي اللي هو مسار اليوم، الحاجة اللي احنا بنعملها في اليوم بتاعنا. فون مارتينا اوند يونس، لمارتينا ويونس. ليزن زي نوخ أيمال، اقرأ مرة أخرى. دي تاجس أبلويفي فون مارتينا اوند يونس ان كابيتل فيها في تدريب رقم أربعة أو في كابيتل رقم أربعة في اللي هو الدرس رقم أربعة عندنا هنا. أوف جاب فيت سين اللي هو التدريب رقم 14. Was haben Martina und Jonas gestern gemacht? Lesen Sie die Texte, اقرأ النصوص. هو المفروض هنا عاوز حضرتك تكون عارف الجملة مبنية ازاي في زمن البرفكت هنا. وهنا هشاور لحضراتكم يعني على البرفكت هنا موجود الفعل المساعد ايه بتاع الفعل. بقول مارتينا الام ديت معناها ده حرف مع ده. دايما لما بدأ الجمل بتاعتهم في احيان كتير جدا بيكتبوا اول حرف بيكتبوا كابيتال كده مع النصوص اللي هتقابلوها بعد كده. هنا مارتينا جايب الام وهنا يونس كاتب يوت هنا عاملها كروس حرف كبير. مارتينا است جيستان ام سيبن اور اوف جيستاندن. است واوف جيستاندن من اوف شتين. است اوف جيستاندن يعني نهضت استيقظت يعني. ام سيبن اور الساعه 7. ام هالب 8. ام هالب 8 بتمام الساعه 7:30. هات زي جفرشتوكت. هات زي جفرشتوكت هي فطرت. danach وبعد ذلك خلي بالكو ده ظرف فيجي لازم يجي بعد الفعل ايا كان فعل مساعد او فعل اصلي لازم يجي بعد الفعل. danach hat sie gymnastik gemacht هي لعبت رياضه. hat sie gemacht. um 8 Uhr الساعه 8 ist Martina mit dem Motorola ins Büro gefahren. um 8 Uhr خلي بالكو هنا ظرف زمان من ساعه. ist gefahren سافرت او راحت. ماتينا من الموتورولا اللي هو بالدراجة اللي هي راكباها ديت. انسي بيغو الى المكتب. فون هالب نوين بس 12 اور من الساعة 8:30 لحد الساعة 12. هات زي جي اربايتد هي اشتغلت. هات جي اربايتد اشتغلت. زي هات داتن اناليزيات. زي هات اناليزيات يعني هي حللت اناليزيرن. داتن اللي هي البيانات حللت البيانات. وند فيلي ايميلز وند بغشت جليزن. فيلي ايميلز ايميلات كتير. وانت بغشت وتقارير جشريبن يعني كتبتها. كتبت تقارير كتير وايميلات. زي هات اين تيم بشبغشونج كان عندها اجتماعات في المكتب يعني. هات لديها دي بشبغشونج الاجتماع هات ام 11 انجفانجن. انجفانجن هات انجفانجن يعني بدا. زي هات اين ستوند جدورت. زي هات جدورت يعني استغرق اين ستوند ساعه. فون 12 اور بس هالب 1 hat Martina Mittagspause gemacht. hat gemacht يعني عملت Mittagspause اللي هي استراحة الغداء. von 12:30 bis 17 Uhr من الساعة 12:30 لحد الساعة 5 hat Martina wieder gearbeitet. hat gearbeitet يعني اشتغلت wieder مرة أخرى. sie hat Kollegen angerufen. hat angerufen يعني اتصلت بيه. اتصلت بزميلها. sie hat Kollegen angerufen اتصلت بزميلها. اتصلت بزميلها. ام 7 اور است مارتينا ان دي شتات جفارن. الساعة 5 هي ذهبت الى المدينة. هناك هات زي اين جيكاوفت. هات اين جيكاوفت يعني تسوقت. danach بعد ذلك ده ظرف برضه. است زي ميت فريندن ان اين ريستورانت جيجانجن. راحت مع صديقة راحت مع اصدقائها الى المطعم. است جيجانجن يعني ذهبت الى. طيب يونس. يونس است ام 9 اور اوفجستاندن. است aufgestanden يعني بينهض بيقوم يعني wake up بيستيقظ الساعة 9. danach بعد ذلك ده ظرف. ist er in die Universität gegangen بيذهب إلى الجامعة. dort هناك hat er gefrühstückt. هو فطر hat gefrühstückt. um 11 Uhr الساعة 11 hat er ein Seminar besucht.
هل هو زار أو راح اللي هو الزمنار بزوخ يعني يزور أم نخمي تايك بعد الظهر هات إيه أينو فوليزونج كان عنده محاضرة فوليزونج يعني محاضرة هات كان لديه دي في البريتيرتوم طبعا ثم أحسن أوا بس فانسش أوا من الساعة 6 لحد الساعة 8 هات شونس في أين بروفون جيلان بيذاكر الامتحان هات جيلان danach بعد ذلك ist er mit Max und Moritz ausgegangen. Ist ausgegangen يعني خرج مع من فعل ausgehen معناه يخرج بالليل يسهر بالليل يعني ist mit خرج مع Max und Moritz. danach ist er mit Max und Moritz ausgegangen. وبكده نكون انهينا حلقتنا النهارده. اتمنى اكون افدتكم. يا رب اشوفكم على خير ان شاء الله في حلقه جديده. السلام عليكم.